فاللهم اجعلنا في كنفه صلى الله عليه وآله وسلم، وتحت لوائه في هذه الدنيا وفي الآخرة، وشفعه فينا في هذه الدنيا وفي الآخرة، وادفع به عنا البلاء والبلواء والداء في هذه الدنيا وفي الآخرة. اللهم إن كان صرح توحيدنا محما بالاعتراف، وإن كان ربع عالمنا منتهبا بالاقتراف، فاردد علينا ما فاتنا بالاقتراف بحرمة ما صناه بالاعتراف. فما أرحمك يا ربنا، لقد أمهلت كأنك أهملت، وسوف تأخذ كأنك لم تترك. الويل لمن اغتر بالله، الويل لمن باء بغضب من الله، الويل لمن أمن مكر الله، الويل لمن لم يخف بأس الله. إنه لا يقوم لغضبه جبل راس، ولا بحر زاخر، ولا سماء عريضة، ولا أرض أريضة، ولا ريح عاصف، ولا هواء واقف. فإن كنا نعرف ربنا حق معرفته فلننب إليه، ولنلذ به، ولنستغفره مما كسبت أيدينا وسعت إليه أقدامنا، وأولعت به آذاننا، ورأته أعيننا. وإن كنا لا نعرفه فالويل لنا مضاعف، والبلاء علينا مرادف. اللهم رحمتك نرجو، وعدلك نخشى، وفضلك نبتغي، وإياك نعبد، وعليك نثني، وعنك ننبي، وإليك ندعو، ومعك نهدأ، وآلاءك ننشر، وأياديك ننثر، وعزك نصف، وحقك نعرف، وبابك نلزم، وبحبلك نعتصم. فارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء، وقنا ونجنا. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، واجعلنا من الموقنين، واحفظنا ونجنا بجاه سيد الأولين والآخرين، رحمتك للعالمين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الدين. فاللهم صل على سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.